لا تنشدوني إليه أنا مبتسم دوم وليه الكآبة والحزن في عيوني وهو ليه الضيقة على صدري تحوم وليه البشاشة والضحك فارقوني لو تعرفون اللي بصدري من هموم كان الذي لامو سعد يعذروني يا ناس أنا فاقد عزيز ومحروم فقدت غالي فقدها تعب متوني فقدت أبوي ولا نسيته ولا يوم أبوي أبوي اللي فقدت تفهموني تدرون وش يعني لي قلت محروم يعني أنا عايش حياتي بدوني.